عمان هي داء القلوب ودوائها، ومن لم يصب به حرم من الدنيا جناتها. إذا عجز اللسان عن الكلام وحار القلم في البيان، وصار الأمي حكيم اللسان، فنحن أمام حالة حب يا عمان قابوس. موطني للسلام مقصدا، للسلم الوئام رمزا، للخير والعطاء منبعا، لموانئ الأمن فنا، للماضي والحاضر منارة من سابق العهد ضياء، للنور والهدى قبلة إشراقة الحب عمان. للسماء كالنجم فرقدا، للمجد هامة وفخرا، وسناه دوما يبقى عاليا مقام وطنا ارتقى. قابوس قاد المسار للوطن.